واحد السلام عليكم الدراري والدريات والعيالات اللي بغاو يتقيدوا. جبت لكم واحد الخبر ما كتفرحش. قريت انا دابا واحد الخبر ما كتفرحش الاخوان. انا تصدمت والله الا مصدوم بالله. سمعوا الخبر الاخوان. اخوان قريت انا الخبر، تقياد ما كاينش، تقياد ما كاينش الخوت. الصدمة واش من الصدمة، والله الا تصدمت بالله. كيفاش التقياد ما كاينش والفلاحة طلبوا بالناس، طلبوا بالناس جداد، راه طلبوا بالناس. راه نقول لك ما فهمتش الاخوان. التقياد ما كاينش، خبر عاجل. partager الحاضر يعلم الغيب، باش حتى واحد ما يمشي ليه فلوس ولا شي واحد يقول له ما التقياد كاين ولا شي حاجة تقيدك في شي site ولا كذا. الحاضرة تعلم الغيبة. الله يرحم لكم والدين، بارطاجيو. التقياد راه ما كاينش. هادشي غيصدمكم، غيصدم شحال من واحد قد ما صدمني انا، حيت انا وعندهم نقلت انا ملي قريت في الاول اللجنة اللي دارت واحد الاجتماع انه بغات تكون، قالوا غي غتكون الحملة ديال التقياد، ما قالوش النهار. ودابا القرار خرجوا بان التقياد ما غيكونش. الجداد هاد العام ما يطلعوش بزاف، الجداد اللي كاع اللي يطلعوا داك العام ما يطلعوش بزاف، والقدامات غيطلعوا و 600 وكذا و90 واقيلا من القدامات غيديروا لهم الاوراق انهم غادي يوليو يجيو 9 شهور 3 شهور غادي يهبطوا يرتاحوا فيها ويجيو عاوتاني 9 شهور يخدموا فيها. مزيانه هادي، خبر زوين. ولكن باش تقولوا التقياد ما كاينش، وكاع الفلاحة دا زرعوا الاراضي ديالهم كاع اكثر، ما بقاوش خلاو النص وداروا النص وخلاو شي شوية شي بارسيلات، والتقياد ما كاينش وكاين الخدمة موجودة اللهم بارك، والناس عازمين على التقياد وبغاوه. ما فهمتش انا والله، انا تنقرا وكنعاود نترجم كنقول واش هادشي بصح ولا شنو. علاش انا قلت لكم ديك النهار في ال live الاخوان، دابا يلاه درنا ال live وكنضحكوا ان شاء الله يكون تقياد. علاش انا قلت لكم ديك النهار راه اسبانيا غير نعس وفيق تسمع اخبار، نعس نهار تسمع اخبار، فيق تسمع اخبار جديدة. اليوم يقولوا هضره غدا يقولوا هضره، ما عندهم ما يدار. ودابا ملي خرجوا بالتقييد ما كاينش، انا تصدمت والله العظيم. انا تصدمت كيف ما نتوما غتكونوا تصدمتوا، كيف ما نتوما الله يدير لي فيها الخير. يعني الاخوان هادشي الفلاحة خاصهم الخدامة، خاصها تطلع بعد على الاقل بعد واحد 18000 ولا 17000 مغربية. يعني شحال من حاجة قلنا كاينه وفي الاخر ما كاين حتى شي حاجة. كيفاش الله اعلم كيفاش خرجوا بهذا الخبر، كيفاش قالوا ان التقييد ما كاينش، وبغاو يطلعوا غير 13450، بغاو يطلعوا الخدامة الاكوادور والخدامه من الخبر اللي كنشوف انا قدامي التقييد ما كاينش. كنقرا ما غيطلعوا 13450 اللي جاية و 200 و 450 ولا ما 200 جاية من 250 جاية من ولا ما 500 250 جاية من الاكوادور و 100. دوك الناس ديال الاكوادور والهندوراس اصلا ما كيعرفوش كاع يخدموا اصلا. دوك الناس ماشي ديال الاكوادور والهندوراس، دوك الناس ديال امريكا اللاتينية ما عطيهمش الخدمة، معطيها للمغاربة، معطيها للمغاربة هما اللي كيخدموا ديك الفريزه وكيخدموا ديك المارتين وكيخدموا الفرنبيسه. وباش يجيو بهذا الخبر اللي مفاجئ وخبر راه اجا فمو قول كيف ما كنقولوا حنا، راه بزاف بزاف. قالوا هذا العام حطوا في الاخبار انه طاحت تعوج لهم الحديد، طلع عندي الخبار تعوج لهم الحديد، ضاعت لهم شي وحدين الفريزه، داكشي كاين تعويض، كاين تعويض الاخوان باش تعرفوا كاين تعويض. ولكن قالوا ان الناس كيزدوا لهم البيار ديالهم. الناس اللي في واحد الخبر حطوا انه كيدور contrôle جي فويلبا اللي ما عندوش اللي البيار ما عندوش الاوراق ديالهم، اللي داير شي بارسي بلا اوراق، اللي سد شي جهة ديال الواد كيردموا لهم داكشي ماشي مشكلة. ولكن التقييد ما كاينش. العجب دابا نتوما تيقتوا هادي، انا مازال ما نتيقها، انا باقي واخا هادشي كاع قريتو كذا وباقي غندخلو نقلب نشوف انا التقييد ما كاينش، وغنقلب نقول الله ثاني تكون شي حاجة. الله يدير لي فيها الخير الاخوان. بارطاجيو ال live، فيديو ما كنتش بغيت نديرو ولكن قلت خصني نديرو باش الناس انها توصل الاخبار، باش الناس انها تعرف بانه التقييد ما كاينش، باش الا سمعت شي حاجة اخرى من شي قنت اخر ما تيقهاش. الله يرحم لكم الوالدين. بارطاجيو الاخوان، ديروا like واخا ودعوا شي ديروا شي تعليق واخا يدعيو معنا، والله يسمعنا شي اخبار الخير يا ربي، والله يدير لي فيها الخير. كنبغيكم كاملين، كان معاكم فلاح كمال، نتلاقاو في فيديو جديد. وما تنساوش ديروا متابعه لل page.